ان شاء الله بعد كم يوم شيخ جواد خالص يجيب لي الكاسيتات. عندي فيديو انا مسويه بساعتين يوم 31 12 1900 2000 2003. نعم. الرسالة العملية مسألة 12 من باب النكاح، تحرير وسيلة ووسيلة النجاة. نعم. يجوز الاستمتاع بالرضيعة بتصريح كالضم بشهوة. نعم. هاي شلون فتوى هاي؟ اكو ايش فتاوي. نعم. فهاي نظرية بدعية. نعم. نظرية غير مطبقة. نعم. وخيالية، وعمليا هذا فساد. نعم. انه كل من عنده عصابة وكل من دعم الحكومة المحلية هذا الصوت. اي ما مرجع. فالناس في مضللون، فهمت؟ الناس مضللون، المقلدون مساكين ما يدرون شكو ماكو. فهمت علي؟ مشاهد ومرئيات من دجل المعممين، الشيخ الشيعي عبد الحميد النجدي وافتراؤه المفضوح على الدكتور أبو المنتصر البلوشي في قناة المستقلة كذبا وزورا. واكتشفت كثير من كذبه هذا مع الأسف، هو وعبد الرحمن الدمشقية، واكتشفت أنه محكوم عليه في الكويت بتهمة جنايات 2 سنين، وهذا بيان من الإمارة بالكويت. مع الأسف الشديد نحن هؤلاء يمثلون السنة. أين القرضاوي؟ أين أمثال الشيخ محمد الغزالي؟ أين علماء الأزهر الشريف؟ هذا يمثلكم؟ إنا لله وإنا، هذا إنسان كذاب، هذا إنسان كذاب يمثلكم، إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول انا متهم الان. انا حاعطيك فرصه. لا اريد فرصه، خلي يقرا الحكم الصادر علي للكويت. انا اجيك انت حترد يا اخي. انا حقول لك هذا الحكم. اقرأ. اقرا الحكم. اقرا الحكم. صدر الحكم الآتي من محكمة جنايات الكويت الرقم 3650 بسنة 1994 على 219. هذا الحكم ضد عبد المنتصر البلوشي. أصدرت المحكمة حكما غيابيا. خلاص يكفي. راح اجيب، ما ادري انا راح يجيني النص الان، يجينا واحنا في النص هذا كتبته على التليفون. النص سوف ياتي وانا بالمناظره ان شاء الله. خلاص انا يكفيني. نعم. انا يكفيني. اوكي. الان اريد ان اقول شيئا. الان انا اجي واناقش قصه حكم بالكويت. انا بعمري لم ارى الكويت اولا، وهذا لو كان له عقل. هذا اسمه عبد المنتصر البلوشي. أيها العربي، في كلماتك تخطئ كثيرا. ألا تفرق بين عبد المنتصر وأبو منتصر؟ وأيها الجاهل المركب، أبو المنتصر ليس اسما، ومن كان عنده الكتاب والسنة فيتكلم بالدليل، ليس بحاجة للتهريج. إذا يا أيها المشاهدون، عبد المنتصر البلوشي غير أبو منتصر. وثانيا أنا اسمي عبد الرحيم أيها الجاهل. لا، عبد الرحيم بآداب المناظرة. ولا زاد ابن عبد الله البلوشي. عليكم من الله ما تستحقون. شربتم من لبن المجلس حيث يقول لكم افتروا على أعدائكم وشهروهم وابهتوهم، كما ينقل عن الإمام السجاد وهو بريء، هو الصادق وهو البريء منه. إذن لم نرى مذهبا أخذ من الدين والافتراء والكذب تقربا إلى الله إلا الرافضة وقبلهم اليهود. لماذا هذا الجواب؟ لماذا تحرف الموضوع عن التحريف؟ هذا جواب التحريف. اتهاماتك أرد على الافتراءات ولا أدخل الموضوع. رجل يأتي بافتراء. أنا رأيت هذا بالزمن منذ 2 سنين، مخابرات إيرانية تداولها، وأسوأ من هذا رأيت في قناة الجزيرة. أنا أربط ساعتي هكذا بيدي هكذا، يقول شوف البلوشي مباشرة يشم، وزعوا صوري، وزعوا بلوشي يشم هيروين. ولكن هذه التفاهات أحقر من نأخذ وقت. نعود إلى أصل الموضوع. شنو معنى الهيروين؟ نعود إلى أصل الموضوع. شنو معنى الهيروين؟ لسه الخامنئي هو يعرف. وقد أفتى آية الله الخوئي زعيم الحوزات العلمية في كتابه صراط النجاة الجزء الثاني عندما سئل عن زراعة الهيروين وبيعها فقال: لا مانع من ذلك في حد نفسه ما لم يترتب عليه مفسدة. شاهد: أحد قادة الشيعة في العراق، أحد ساداتهم، يثني على المكفسرين أي المتعاطين للمخدرات.
مذابح في النجف وكربلاء شئت به، مذابح في النجف وكربلاء وفي هذه المدينة التي قدمت الشهداء، وبالذات هذه القطاعات تعتبر أرض كربلاء. أعادت كربلاء هذه الأرض ومجاملة، لأن الشهداء كل هذه المنطقة غدا نقرأ في سابع الشهيد في هذا المكان، تمام ولا؟ وأمس أنا قرأت في فاتحة الشهيد بشير، ويجي واحد يقول لك مكفي ولم كفوا، حتى لم كفوا، إن المكفرين أشرف من القاعدين. ولو كان المكفر متصدي إلى اليهود ويقاتل هؤلاء المحتلين دفاعا عن الأرض والعرب والمقدسات، والله سبحانه وتعالى فضلني أنا مجاهد، اللهم احشرني مع المكفرين، اللهم احشرني على المكفرين. وهذا الشريف شاهد يوم القيامة أن حتى يهود قاتلت مع الحسين عليه السلام، يحيى وغيره وزهير كلها قاتلت مع الحسين عليه السلام، كان نصراني مع الحسين، إذا ما له علاقة هاي المسألة. لكن قل إني جبان، الجبان ما يقدر يحل لنا القضية ويسكت فقط. الشيخ الشيعي حسن شحاتة الصوفي سابقا يكذب على السذج بالحسينية كي لا يحضر يوم عاشوراء ويلطم ويطبر، فاستمع ماذا يقول. أيها الأحباب، ما كان لي أن أفشي